يا إخواني، بسبب ارتفاع الحرارة في قطاع غزة المنفس الوحيد لأهل غزة هو البحر. راح أوريكم اليوم كمية الناس اللي بتسبح في البحر. الله يكون بعوننا. يعني يا إخوان الأعداد كل مالها بتزيد على البحر. الله يكون بعون الناس يا إخوان، يعني بسبب القصف، بسبب الحصار، وبسبب الدمار اللي احنا فيه، وبسبب المجاعة. يا إخوان لا تنسى الاشتراك والنشر وتعليق بسيط، وبارك الله فيكم وشكرا.